نعيشو مع بيت صبورك أحلى ظلمة ما تضويش. المخاخ مخدرة ناس كلبك ما تتكيف وحشيش. كيف لو باش تاخو بلاش تسمع منهم ما عنديش. كيف تقف ليدين تتمد كي تطيح كلها ما تراتيش. ميت حفروا له قبر والحي حفروا له باش. حتى قرب لعبة ليك تخليك نهار اللي تحتاج. فلوسك تحتك يقدسوك ويلبسوك التاج. تعمل لحاسة وطحانة تمشي ولك في كورتاج. العباد في بلاصة الدم في عروقها يجري القيح. المرض تنشر بين البشر وما فماش تلقيح. أول درس تتعلمه في الدنيا وقت اللي تطيح. زمرة تخلي وراها الصيد وقت اللي تحشى ريح. تعلم عيش وحدك لهناك كلها تبيع الكلام. حتى خيالك يخليك كيف تدخل في بلاصة ظلام. اليوم البشر ولا أكبر نقطة استفهام. كشفت الرجلة فيق منهم خاطرك تحلم في منام. قلب ما عادش يحسك ساح ولا محلف. القلب ولا كل فحمة الكحلة بزديد مغلف. هذاك علاش كي تحب حاجة من عبد يبدا يتلف. ما تشوف وجهه كان نهار تلجيك وقت اللي يحب يتسلف. طحين ولا عبادة كي الدين عملوا له سجادة. العبيد تركع على سادة في المعبد اللي اسمه المادة. كان جاء سبارة قوادة راي كلها لابسة قلادة. حد ما يبدل بحثه كلها ما زالت فيه شادة. كذب لي قال العبد يتبدل كي ياخد دروس. هوني فما كان الفلوس يتبدل النفوس. مادام في القلب حب المادة مطبوع ومغروس. يقعد البشر بس لاسل في الطبع محبوس. لا يغرك الناس اللي طلعت ولا تزروس. تفرج على الزمن كيفاش شكلهم كيما الصوص. الدينار ولا يتعبد وعملوا له طقوس. شنيا الحكمة تكسب الدنيا وتموت نصوص. شنيا الحكمة عايش وانتي تجهل سبب الوجود. العمر يجري بيك وتنسى باللي وقتك معدود. هوني الاحرام متوفر الحلال ولا مفقود. عايش معاهم حاسس روحي مسلسل بالقيود. نغزر في جو العباد نحس روحي مانيش كيفهم. كاينهم جبتة تمشي حتى لين وليت نعيفهم. تحس روحك الشعلة اللي تفات وبدات تغيب. حتى بين اقرب العباد ليك تحس روحك غريب. واللي تتمنى نمشي بعيد ندير فوق السحاب. العباد لازمهم بلاكة ممنوع الاقتراب. تخالطهم في مخك يولي عندك اضطراب. حتى انسان بلو ديسكيسيون معاهم ولا عقاب. مش عارف مرضة الروح اليوم ولا مرض الجسد. قداش باش تصبر حتى مع الوقت لجبل تتهد. اليوم ما تلقى حد نهارك تشتد. كلها ولا تتمنى البيبان قدامك تتسد. شوفوك مختلف بيناتهم كيف تعيش بقدرك. تتلف تلقى اقرب اصحابك في ظهرك غدرك. كي تعكس الدنيا اللي بضحكة في وجهك يصبرك. هو بيدو تحتك اللي قاعد يحفر لك في قبرك. اليوم الجرح يتحل في بلاصة اللي يتلم. القلب يلوج باش يفرح ما يلقى كان الهم. ولينا نعيشو قصة ما يكتبها حتى قلم. قصة في كتاب بلا غلاف عنوان وألم. تحصرنا بين الوراق متاعو وضعنا بين الحروف. كل واحد منا تحصر في سطر بمعنى مش معروف. كيفاش تفهم وتقرا المعنى والعينين ما تشوف. خاطر الحروف مكتوبة بالحبر اللي يخليك مكفوف. كتاب مفتوح والريح الطير في الصفحات. برشا كلمات تبدلت فيه وحروف تنحات. الثقة والأمانة المحبة الرجلة والصدق كلها معاني ما عادش موجودة في تبحات. وحياتك تقدر توفى حتى في نص الكتاب. الموت ما تشوش قداش هزت من واحد قبل ما تاب. كتبت له النهاية ما استناتوش لين شعره شاب. هزته بلاصة بعيدة وحده وين ما تفيد أحباب. فالبلاد ابسط طموح تتمنى تعيش فارح. تتمنى تعيش نهار جديد مش كيف اللي عشتو البارح. امان قلوبك حالت والعبادك لما جارح. كذيب بالكلال نغلم ومشايب كيما السارح. الدنيا كل مرة هنا تعطينا امتحان. ينجح فيها اللي فاسك اقرا دروسه وتخرج طحان. بالشهادة فرحان عايش فوهم وسرحان. حتى جيه ملك الموت يقول له ان الوقت حان. عارف الدنيا ممر والاخرة مستقر. حتى اللي عايش في قصور اخرته حفرة في قبر. هذاك علاش اليوم وليت نحرف البشر. كيفاش بالدنيا يتعمى يطغى ويعمل الشر. كان جبيدي نبعد عايش بيناتهم مضطر. فديت من اللي سرق نهب كذب وخان وغدر. الوجيعة تتسربك البيضة كل يوم مش مستر. عايش في بلاد مسكرك الحبس بلا مفر. الوردة تذبل وقت اللي يبدا داير بها الشوك. تولي تطرح سؤالات وتغرق في الشكوك. تسأل على النحل والفراشات قولها صعيب يشوفوك. عروقك في تربة غالطة كل ميت في صندوق. صعيبة تحب تتنفس وانتي صدرك مخنوق. في بلاد بلا حقوق وانتي تحب تخزر الفوق. تهز راسك تحلم تستنى حتى تعدى الغيوم. كي تصفت القسمة كحلة ما فيهاش نجوم. قداش باش تقعد تدعفر تقعد تطيح وتقوم. قداش باش تقعد حاصر انفس وانتي اللوطة تعوم. بين شعب محكوم وين الظالم يحكم في المظلوم. وين الدولة سربي في العقار اللي يرد البدن مسموم. مبادئ غبرت كالسراب في واقع مزيف. والطحين هون يتلون بكل الوان الطيف. طموح ما عادش خدمة اليوم ولا ورقة وتريف. الشباب انقم شي ما فهم يحب ينساوي الكيف. تحت الحيط بدرق مخدر وراسه تحت السيف. والمسؤول ماهوش معدل شافي فواياج يصيف. اما شكون عليه مصدر كسرق اخرج نضيف. في بلاد القانون والدستور لهنا لا تسأل كيف. البلاد ولا تتعيف مسكرة مين تتلفت. طريقنا معبي كله حفر والدولة تقول مزفت. قالونا لا فما فوسفات لما لحلى النفط.
عنا كان النواب اللي تلحسوا، كان الوزرة تعفط ووصلت الناس اللي قفت والناس اللي بعد شرف. العباد رضات براسها اللوطة هنا وكلات الكف، رضات برواحة تبع كدواب اللي تاكل علف. في بلاد وين الطحين ما خلاش بلاصة للصدف، في بلاد وين الطحين في بلاصة العلم يوصل للمناصب. هنا القيادة اللي توصل للمكان المناسب، في بلاد الاستعمار ما فما حد يحافظ على المكاسب. الشعب يموت بالجوع والمسؤول عمره ما يتحاسب. شوف المسؤولين في الدولة كيفاش تفكر، في كل بلاصة حطوا صنبة باش يحاربوا الفقر. بالصيف عليك لازم تركع في بلاد الأصنام، في بلاد الباطل وين الحق محكوم بالإعدام. الشعب ولا مخدر وعايش بلا طموح، العينين طايحة والعقل بالشيخة ممسوح. لبدا نطاح ومات قبل ما تخرج منه الروح، الدم نزف وشحلة بعد ما عادش تتحمل الجروح. هوني الحلم أكثر من الواقع ولا مخيف، العدالة والحقوق الكلها طلعت تزييف. شباب على جنطة يطيح كيما ورق الخريف، مازال يتضرب وموت الصب على بطاقة تعريف. اللي يحكم مش عارف الشعب شنية على ظهره هاس، اللي عامل كردة واللي شعل حرق روحه بالجاز. يطلع رئيس الدولة بديسكور يحكي في التلفاز، الشعب اللي تظل وهو يحكي باعتزاز. الاقتصاد كالرئيس وقف على عكاز، والشعب ينزف دم ديون اللي تذبح كيف القزاز. يحارب في الفقر كالبوكسور اللي ما عندوش قفاز. خسرت العدالة والحكم قال إن الظلم فاز، شاذب لحكمنا بعده كلب جديد طلع. الصيد اللي حطوه يحكم البلاد طلع ضباع، جاب السراق ورماه في الحبس اللي بالحق صداع. حكمنا بدوام زلق فيها لهنا الشعب تبلع، سياسة الاقتصاد والتعليم كلها خداع. ميديا نشرت السم اللي قتل المجتمع، الشعب ولا كالدواب اللي تبع على التيلي، ولا كيما الفيروس تنشر وحد ممنوع. تعرف قيمة الفكر وقت اللي تشوف البرامج، ماتت العفة ولا قدر قعد كان الكامل خامج. مهمة الإعلام نقل الخبر والحقيقة، هوني زرقوا للشعب للبهامة في زريقة. ساتيليت من فوق خلى الشعب له تمريض، كل باطل غرب بالحق لعبة غرقت في الحضيض. في بلاد وين الحصان بقدره والزوالي يموت بصقيع، خاطر الحصان مكالي ويحكي عليه المذيع. إكران صغير بكلمة واحدة خلى الشعب مال، البدن حرة ما المخ مصفط في الأغلال. في بلاد الاستعمار اللي تحت من السرقة والاستغلال، عايشين عبيد ويحتفلوا بعيد الاستقلال. عايشوا البلاد في خريف سرقوا من هالربيع، والشعب مش عارف ياخو حقه اللي قاعد يذيع. ما نحبش نعيش ذليل ونموت بين القطيع، عندي قلم ثار كالبركان ما هوش مطيع. مازال يكتب في بلاد وين التهم تتلفق، وين الحكومة تنكح في الشعب وهو يصفق. قلم يحارب الذل اللي في عرقهم يتدفق، بجمر الله بيكتب للسلطة حكم الموفق. مازال يكتب كلمات على الورقة قدر المستطاع، ما يشيحش يقعد ديما يكتب بلا انقطاع. بعين ذاب لو بدا نطاح وبالعمر اللي ضاع، يبقى يكتب في بلادنا مادام الظالم يطاع. قعد لي كان القلم كل مرة نكتب تتر جديد، ينسيني في الواقع ويهزني العالم بعيد. عالم ما فيهوش قلوب باردة كالجليد، فيه قلوب حية ما ترضاش تعيش عبيد. يهزني العالم بعيد على القلوب الخائفة، على العقول الحائرة والأحلام الزائفة، على القلوب اللي ماتت كل جوز تدفق وبعدها تتكدس. بعيد على العقول اللي تعيش في الجهل المقدس.